سلام الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه ديال هذا الوقت هذا، ديال البرد، ديال الكحبه اللي كتكون في هذا البرد اللي كاين دابا، وخاصه الوليدات الصغار، وكذلك يمكن يستعملوها الكبار. هنا كنحتاج جوج مكونات فقط البنات. هنا كنحتاج واحد الفيته، انا عندي متوفر عندي هاد البيضه. يمكن لكم كذلك ديروا ديك الدايره. كنغسلوها مزيان وكنقطعوا وكنقشروها وكنقطعوها ظريفات صغار. وإلا عندكم ديك الدايره كتغسلوها مزيان وكتحيدوا لها داك الراس الفوقاني، وكتخويوها شويه من الداخل، وكديروا نفس الطريقه كتعمروها بالسكر وكتخليوها حتى تذوب تولي بحال سيرو. المهم هنا انا عندي هاد الفته هاد اللي متوفره، يعني لفت بحال ماشي مشكل. صافي قطعتها هنا كما كتشوفوا ظريفات صغار، وعلى هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. وغنزيد لها السكر سنيده او سكر كلاصي اللي متوفر عندكم. راه زوينه البنات، راه سيرو زويون زويون في الكحبه، خاصه الوليدات الصغار وكذلك الكبار يستعملوه. صافي هنا بعد ما درت ليها سنيده كنغطي عليها ونخليها تقريبا ليله كامله تذوب، حيت انا صايبته في العشيه خليته ليله كامله حتى الصباح. المهم الغرض به هو يذوب هذاك السكر كيولي سيرو نيشان. صافي هنا بعد ما داب لي البنات هذاك اللفت والسكر، شتو كي جا كيصبح هذاك اللفت صباح مكالم، هذاك اللفت مكمش تجمع، وداك السكر داب ولا تبارك الله سير. وهذا البنات راه صحي وزوين في الكحبه، خاصه الوليدات كما قلت لكم، وكذلك نتوما الكبار يقدر تستعملوه، يعني صحي للكحبه. نتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم ويكون الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم. وما تنساوش البنات لايك الفيديو، واللي ما اشتركش في القناه يشترك، والمشاهده الفيديو راه الفيديوهات ما كيتشاهدوش كاملين. ما عرفت مالكم واخا كيكونوا الفيديوهات قصار يعني ما كتكملوهمش. والله يهديكم عليا وصافي. المهم نتمنى لكم الشفاء، اللي مريض بالكحبه واللي مريض بشي حاجه الله يشافيه ويعافيه يا ربي. ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في شي فيديو اخر. ما تنساوش البنات البارطاج، والاخوان كذلك البارطاج مع الاصدقاء وفي المواقع التواصل الاجتماعي. ونتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. بسلامه عليكم.